خوتي المغاربة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم او زد ماروك. كنشكركم كيف العادة على الدعم ديالكم، المشاهدات ديالكم، البارطاج ديالكم. ما تنسوش اخوتي ديروا لايك، ما تبخلوش بلايك باش تدعموا القناة. الله يحفظكم. الحلقة ديال هذا اليوم: ما الهدف من جولة ديميستورا للمنطقة؟ ديميستورا هو المبعوث الأممي الجديد اللي مكلف بالقضية ديال الصحراء المغربية، وكذلك غادي نشوفوا البنك النقد الدولي يصفع الجزائر. هنا ديميستورا المبعوث الأممي الجديد، المبعوث الأممي للصحراء يستعد لأول زيارة إلى المنطقة وسط ملص الجزائر. غادي نشوفوا الخطة ديال ديميستورا في هذه الجولة ديالو، واخا كاين صعوبات سياسية. وكذلك كيقولوا بأن ديميستورا يفتح جولته في المنطقة بزيارة الجزائر، فهل تكون الرباط محطته الأخيرة؟ حيث كاع المبعوثين اللي كانوا قبل منه كانوا كيزوروا المغرب، المملكة المغربية في الأول. هنا بزاف ديال خوتي المغاربة غادي يقولوا علاش بدا من الجزائر وما بداش من المملكة المغربية. هنا دابا ديميستورا خصنا نقراو هذا الشيء مزيان. ديميستورا بدا بالجزائر حيث كيبين لعند المجتمع الدولي بأن الجزائر طرف أساسي في النزاع، بأن المشكل ديال النزاع اللي كاين في الصحراء المغربية أصله الجزائر، ولهذا كيبدا بالجزائر. كنبداو بالمسؤول الأول. المسؤول الأول شكون هو؟ اللي صنع البوليزاريو، اللي دار هذه المشكلة في المنطقة. كيبدا بالجزائر، والعاصمة الجزائرية هي اللي غادي تكون في أول زيارته. هنايا خوتي كنشوفوا هاد الجولة ديالو غادي يبدا بالجزائر. من الجزائر غادي يمشي لعند تندوف، يشوف الكبرانات في الجزائر العاصمة، ويشوف بن بطوش وربعته في مخيمات ديال العار، مخيمات تندوف. ومن بعد غادي يمشي لعند نواكشوط، لعند موريتانيا، ومن موريتانيا غادي يكمل بالرباط عاصمة المملكة المغربية. هذه هي دابا الجولة ديالو. كيفاش غادي تكون الجولة؟ كاينة من 12 يناير حتى ل 19 يناير الجاري، كتسمى في هذه الايام المقبله. في السيمانه الجايه غادي يبدا من الجزائر، تندوف، نواكشوط، الرباط. هنا شنو كيعني هذا الشيء؟ هذا الشيء بان كيعني بان كاين 4 ديال الاطراف اللي كاينين في النزاع: الجزائر، صنيعته البوليزاريو ابنه الغير الشرعي، موريتانيا، والمملكه المغربيه. هنا الجزائر ما عندها فين تهرب. دابا ديميستورا هو راه في الاتصال مع جميع الاطراف. هذا الشيء كيقولها ستيفان دوجاريك. ستيفان دوجاريك كيقولها في الامم المتحده، كيقول بان ديميستورا راه في الاتصال مع جميع الاطراف للنزاع، وهنا غادي يزور جميع الاطراف اللي كاينين في النزاع. هنا ما يبقاوش يكذبوا علينا الكبرانات ولا الاعلام ديال الكبرانات اللي كيقولوا بان احنا ما خاطينا هاد الشيء ديال الصحراء، احنا ليس طرف في النزاع، احنا يا دوله جاره مراقبه. لا، انت الجزائر، انت اللي صنعتي البوليزاريو. البوليزاريو راه فوق الارض ديالك، انت اللي كتمولو، انت اللي كتدافع عليه، انت اللي كذا، انت اللي كذا. المهم الملف الوحيد اللي عند الحمامره وهو وجميع وزراء الخارجيه اللي كانوا في بلاد الفراقشيه، الملف الوحيد وهو الملف ديال البوليزاريو. ما غاديش تجي تكذب على المجتمع الدولي، على الامم المتحده، وتقول لهم انا ليس طرف في النزاع. وهنا ديميستورا كيصفعهم زيارته الأولى للمنطقة، كيمشي لعند الجزائر هي الأولى، وعاد غادي يكمل بالرباط. واخا هنايا ديميستورا كيطالب بتطبيق القرارات ديال مجلس الأمن الدولي، وخصوصا القرار الأخير ديال 26/02 اللي صفع الكابرانات. والقرار الأخير ديال 26/02 شنو كيقول؟ كيقول بان الاطراف اللي كاينين في النزاع
يتجامعوا في واحد الطاولة المستديرة للنقاش لحل سياسي. والحل السياسي هو الحكم الذاتي اللي اقترحه المغرب في 2007. هذا هو القرار الأخير، كانوا تصفعوا فيهم وتكلمنا عليهم ودرنا فيديوهات وفهمناكم مزيان. مهم دي ميستورا هو باغي يجمع الأطراف كي دار اللي كان قبل منه هورس كولور، كان جمع الأطراف في طاولة مستديرة باش يكون نقاش على حل سياسي. وهنا عنده واحد خريطة سياسية اللي هي الطريق اللي سطرها أنطونيو غوتيريس هو الأمين العام ديال الأمم المتحدة. وفي هذه الخريطة السياسية اللي سطرها أنطونيو غوتيريس كاين 4 ديال الأطراف، ما كاين 2 الأطراف كيف كتقولوا الجزائر كيقول لك المفاوضات يكونوا غير ما بين المغرب والبوليزاريو، مفاوضات مباشرة. هذا الشيء راه ما خدامش، حيث المغرب كيرفض تماما الجلوس مع مرتزقه اللي ما كنعترفوش بها. حنا ديك المرتزقه ديال البوليزاريو ما كتمثلش الصحراويين اللي كاينين في المملكه المغربيه، كيمثل غير راسو، كيمثل الكبرانات. حنا ما غاديش نجلسوا مع واحد المرتزقه مصنوعه جمهوريه وهميه، هذا الشيء راه ما كاينش وحتى شي واحد ما معترف بها. وكذلك الأمم المتحدة ما معترفاش بهاد الجمهورية الوهمية. هنا المغرب كدولة أمة بتاريخها بكل شيء وفي الحق ديالها، حنا ما غاديش نجلسوا المملكة المغربية مع مرتزقة. علاش غادي نناقشوا حنا مع مرتزقة؟ المشكل راه هي الجزائر ليست المرتزقة. لو كان بغات الجزائر تفك المشكل لو كان رحنا فكيناه من شحال هادي، ولكن الجزائر النظام الجزائري هو داير هاد المرتزقه ودائما مهدد المغرب وماشي في الدبلوماسيه، كيحارب المغرب على جميع الاتفاقيات اللي كاينين بين المملكه والاتحاد الاوروبي، بين المملكه وجميع الدول اللي كيشريو عليه الفوسفات وكذا. شفنا كاع داك المعركات اللي كاينين داخل الاتحاد الافريقي في الامم المتحده في الاتحاد الاوروبي في جميع الميدان الدولي. المهم الجزائر هي اللي كتحرك بداك الملف وهي اللي كتمول هاد المرتزقه باش تخلي واحد الحجره في الصباط عند المغرب وما تخليش المغرب يمشي للقدام ويمشي في التنميه والتطور. حيت دابا المغرب واخا عنده المشكل ديال الصحراء راه تطور وفات الجزائر بواحد 50 سنه في التقدم. لو كان ما يكونش عنده المشكل ديال الصحراء رحنا نخليوهم في العهد الحجري. المغرب غادي يكون من الدول المتقدمه وهذا الشيء اللي غادي يكون ان شاء الله. هنا دي ميستورا عليه التاكيد على اهميه الحل السياسي. هنا كيخصو يوكد بان كاين اهميه الحل السياسي المتفق عليه. كتسمى هنايا كلشي اتفق بان غادي يكون حل سياسي في جميع القرارات ديال مجلس الامن، هو المنفذ ديال القرارات ديال مجلس الامن، حيث هو المبعوث الاممي للصحراء للنزاع اللي كاين في الصحراء المغربيه. وهنا عليه المتفق عليه دون ان باش ما تكونش ما كايناش، غادي ياكد لهم بان كاين حل سياسي وما كاين لا استفتاء ولا تقرير المصير. هذا الشيء كيخص يفهموا مزيان الفراقشيه والبوليزاريو. هنا غادي يمشي عندهم من غادي يكون في الجزائر العاصمه وكذلك في تندوف، غادي يقول لهم كاين حل سياسي في الطاوله المستديره، الحكم الذاتي غادي يمشيو يناقشوه، راه ما كاين لا استفتاء ولا تقرير المصير، كل شيء هادشي تدفان في القرارات اللي كانوا قبل. هنا غادي يولي ينقي لهم الودنين ويفهمهم الا كانوا مكلخين كاع داك القرارات اللي خرجوا في التالي، وكذلك القرار الاخير 26/02 اللي رفضته الجزائر والبوليزاريو اللي ما قبلوش ومشاو كتبوا ومشاو خرجوا واحد البيانات وكيهاجموا الامم المتحده وكذا وكذا. هنا غادي ينقي لهم الودنين، غادي يقول لهم راه ما كاين لا تقرير المصير ولا هم يحزنون ولا استفتاء ولا كذا ولا كذا، كاين حل سياسي تجلس الطبله الحكم الذاتي ما بغيتيش
راه غادي يكون عندك عقوبات من عند المجتمع الدولي ومن عند الامم المتحده، حيت ما بغيتيش تنفذ القرارات اللي خرجوا في الامم المتحده. وهنا كاين واحد الضغط على النظام العسكري الجزائري. كاين كذلك صعوبات سياسيه لعند ديميستورا دابا كيشوف بان كاين هاد العوده لعند الموائد المستديره، بان كاين التملص من المسؤوليه والهروب الى الامام ديال الجزائر كتقول وخرجت في واحد الاعلام كتقول بان حنا ما غاديش نجلسوا في المائده المستديره. وكذلك البوليزاريو حتى هو قال لك حتى حنا ما نجلسوش مع في الطاوله المستديره، وكنطلبوا بمفاوضات مباشره بين المغرب والبوليزاريو هنا. وهي كذلك تقول ليس طرف في النزاع. هنا دابا ديميستورا كيأكد بان الجزائر طرف في النزاع. دابا كاين جوج حوايج، كاين واحد الفرق دابا، كاين واحد تغير في المنطقه. شنو هو؟ من الجهه المغربيه شنو عندنا؟ الجهه المغربيه عندنا بان كاين التنميه، كاين التقدم في الاقاليم الجنوبيه، وكل شيء هذا الشيء العالم كيشهد عليه وكيشوفه. كاين كذلك الاعتراف الامريكي بمغربيه الصحراء، كاين كاع داك القنصليات اللي تفتحوا في الاقاليم الجنوبيه، وكاين كذلك كسميتو التصريح الاخير ديال الاتحاد الاوروبي اللي كيقول الاتفاقيات اللي كاينه بين الاتحاد الاوروبي والمملكه المغربيه اللي كتشمل الصحراء المغربيه. شكون اللي كيستافد منها؟ كيستافدوا منها الناس اللي ساكنين في الاقاليم الجنوبيه. ومن الجهه الاخرى شنو عندنا خرق وقف اطلاق النار من البوليزاريو من الجهه ديال الكبرانات، وكذلك الكبرانات اللي قطعوا العلاقات الدبلوماسيه مع المملكه المغربيه، قطعوا المجال الجوي مع المملكه المغربيه، قطعوا انبوب الغاز اللي كان كيمر على المملكه المغربيه. كتسمى كاين واحد الصعوبات سياسيه اللي دابا ديميستورا كيخص يكون هاد المجموعه باش تجي تجلس في المائده المستديره وتناقش على الحكم الذاتي. هنا باش تفهموا مزيان القضيه. من جهه اخرى خوتي، من بعد البنك الدولي اللي خرج واحد تصريح على الجزائر وقال بان الاقتصاد الجزائري ماشي في الهويه، وبان الكبرانات ما كيعرفوش يسيروا البلاد وكذا وكذا، ومشاو هاجموا البنك الدولي قالوا بان راه كاين تونسي اللي كتب داك الشيء ومخلص من المخزن وكذا وكذا. المهم جاوبتهم هذا النهار داك الشيء راه حقيقي، البنك الدولي راه ما كيغلطش. ولكن اليوم جاتهم واحد الصفعه من عند الاف ام اي، بنك النقد الدولي. شنو كيقول بان الديونات ديال الشركات ديال الدوله، كتسمى شي حاجه ديال الدوله هي الدوله، حيت الدوله هي الضامنه، شكون اللي كيضمن؟ هي الدوله. الشركات ديال الدوله عندها 42 مليار ديال الدولار ديال الديون في 2020، في التالي ديال 2020 عندها 42 مليار ديال الديون. هنايا كتسمى كاع داك الشركات ديال الدوله كانت كتهز قروض باش تمول داك الشركات، ورحنا شفنا الشركات ديالها راهم في واحد لا ديفيكولتي ماليه، كتسمى بحال الخطوط الجويه الجزائريه اللي عارفينها راه قريب دير فايت، كل خطره كيزيدوا فيها الفلوس. داك الفلوس كيمشيو كيسلفوهم من برا، الامارات، دول الخليج، كذا، وهما كيكذبوا لعند الشعب ديالهم، كيقولوا بان حنا الدوله ما عندناش ديون، حنا الدوله حره ما عندناش ديون، حنا دوله الغاز والبترول، حنا كذا. ولكن في الحقيقه كاع الشركات ديالها الدوليه ديال الجزائر عندها الديون واصله لعند 42 مليار دولار اللي كتساوي 29% ديال الناتج المحلي الاجمالي ديال البي بي ديال الجزائر.
كتسمى الجزائر غارقه في الديونات وكتكذب على الشعب ديالها، كتقول لهم حنا ما عندناش ديون، حنا رحنا بخير وعلى خير، حنا الدولة قوة ضاربة وحنا كذا وحنا كذا. وهما في الحقيقة ها هي الصفعة جاتهم من عند الاف ام اي اللي كتقول لهم راه كاع الشركات ديالكم راهم في خطر، راه ما بقى لهمش المال، ما كتعرفوش تسيروا داك الميزانيات اللي كتعطيو لعند داك الشركات ديال الدولة، الفلوس كتشفر، حتى شي حاجه ما كتنفذ، حتى شي حاجه ما كتبنى. المهم الشفره بطيطاي، مخدمين فيهم بزاف د الناس كتار، وداك الناس هادوك غير ولاد الكابرانات، ولاد الكولونيل، ولاد هذا كاع داكشي اللي مع النظام كلشي كياكل تما، اللي خرج من ولادهم كيعطيو له بوست تما، يلا هاك منصب شغل وهاك شد شحال وشحال في الشهر، مخدمين كاع الناس تما، وداك الشيء داير فايت، وكيسلفوا باش يخلصوا داك الناس، وكيديروا الديون على الدولة الجزائرية، ولكن باش يخبيو هذا الشيء الديون دايرينهم على الشركات وليس على الدولة، وكيكذبوا على الشعب ديالهم. شكرا لكم اخوتي على المتابعة ديالكم، والى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله، والله يحفظكم.